السلام عليكم، نهاركم زين، نهاركم مبروك. اليوم راح نوري لكم كيف ديروا les caméras surveillance تاعكم في التليفون. اولا وقبل كل شيء لازم يكون عندكم le mot de passe admin. Le mot de passe admin هذا لازم يكون عندكم. صحاب اللي عندهم ال schéma يديروا غير schéma باه يدخلوا ما عندهمش mot de passe ما يقدروش، لازم لكم ال mot de passe. هذيك اللي عندكم ال schéma ما قدرتوش ديروا هذيك، من بعد ندير فيديو كيفاش تقدر تكريو un autre utilisateur وتقدر تدخل به في التليفون وتشوف عادي. نبداو على بركة الله. اولا نروحو لل menu principal، نديرو الكود تاعنا ونعاودو. درنا الكود، ندخلو ال menu principal، نجيو لهنا ال réseau، تجي لهنا هي في la page TCP/IP. هاد la configuration تندار على حساب ال modem. Normalement كي تخليوها par défaut يمشي لكم في modem D-Link ولا مودم تاع ايدوم ADSL normal. ايدوم fibre راني داير فيديو تقدروا تشوفوها من قبل. تروحوا تجيو لهنا ال P2P. P2P معناتها peer to peer، لازم هنا DVR يكون اونلاين. ومن بعد واش نديرو؟ نروحو للتليفون، نستاليو l'application واسمها DMSS، نفتحوها، تجيونا les étapes. دوك نعاود نديزانستاليها، نعاود نانستاليها، نوريكم les étapes. نفتحو l'application هذا DMSS، وكاين جي دي ام اس اس الاندرويد، وكاين iDMSS الايفون. هادو تاني c'est des anciennes applications بصح عندهم معنى. هادو les applications القدم تقدر même les DVR les anciens ما يمشيولكمش بالك في الجديدة هادي، لازم تمشيوهم في اي دي ام اس اس ولا جي دي ام اس اس. Bon، دخلنا l'application، suivant suivant suivant، نعبزو لهنا، نديرو sélectionner sérieusement le pays كدا soigneusement. Bon، نديرو حنا Algérie، نجيو لهنا valider. هنايا تجيك la première page، دير هادو تاع les consignes، suivant، يقول لك تشوف la vidéo دير ignorer. هنايا من بعد يقول لك يعطيك زعما les essais واش كاين. هنا تجيك هكذا فارغة، انت ما تكري compte ما تحوس، تجي directement تعبز على ال plus، دير numéro série scanner، يقول لك تدخل les paramètres باش توتوريزيني l'appareil photo، autoriser، يدخل l'appareil photo. لهنا entre-temps نتايا تكون toujours في la page P2P. حنا بالتليفون نروحو نسكانيو هذا اللي جاي على la droite، هاو سكاناه، خرجنا numéro série، نديرو suivant. كي نديرو suivant ندير لهنا حنا واش عندنا DVR XVR، نخيرو DVR XVR. هنا يقول لك دخل، انا نخبي برك على numéro série، يقول لك دخل le nom d'appareil، نكتبو le nom d'appareil، نكتبو maison. هنا ال mot de passe، ال mot de passe اللي قلت لكم عليه هذا هو très important، لازم le mot de passe admin. الا ما عندكمش le mot de passe admin لازم بعد نوريكم كيف تكريو un autre compte وتدخلوا به، يولي لهنا ماشي admin، تولي حاجة واحدة اخرى. نطابي ال mot de passe ونولي راني طابيت ال mot de passe، نفاليدي وندير لهنا enregistrer. خلي numéro série تبان façon بعد نموديفيه، تجيك هكذا دير valider، normalement يخرجوا لكم directement les caméras. هاي la caméra اللي راني نشوف فيها هي اللي لهنا، هاي ليك هي اللي في التليفون. نكبروها double clic تكبر. انا نشوفو بلي l'image ماهيش HD، ما باش الا تبان لكم في التليفون مليح ولا لا. نعبزو على SD تولي HD، تسقمت l'image. اللي عنده caméra audio يعبز هنا يسمع الصوت، واللي يحب يروبوبيني عنده enregistrement déjà في DVR يعبز على هادي. انا دوك ما كاش disque، يقول لك ما كاش، يعبز لهنا تخرج له، يخرجوا له سوايع من التحت، يخرجوا له كلش. هنا calendrier، تدخل تسيليكسيوني نهار اللي راك حاب تروبوبيني فيه، OK دير OK. Bon كالعادة ما عنديش disque، دوك يقول لي ما كاش pas d'enregistrement، وتمشي سوايع تاعك هذا ما كان. وتحب تعاود تولي لل live تجيك l'image. Sinon الا كيتيت l'application carrément عاود دخلت ليها، دوك تلقى الاسم تاع ال périphérique تاعك لهنا. انت واش دير؟ ما تعبزش على لهنا، عبز على play باش يعطيك كاع les caméras. يقول لك autoriser الا كان connecté في 4G، ويجيوك directement les caméras تاعك. هذا ما كان. هيا سلام.